بوّظ الورقة البيضا بتاعة الشاشة عشان خاطر يعمل تعديل، وكسّل يروح يجيب الليدات الأصلية. دي شاشة هايسنس 40 بوصة، أساسًا شرايط الليد بتاعتها بتبقى بالعرض، بيبقى حوالي بالضبط 8 شرايط صغيّرين بيبقوا بالعرض، ما بيبقوش بالطول. هو عمل إيه، راح جاب 4 شرايط 10 ليد، يعني الشريط فيه 10 ليد، تمام، مع إن اللي هم ال8 شرايط اللي بالعرض بيبقى فيهم 8 ليد بالطول. ويا ريت اكتفى بكده، ده راح جاب شرايط الليد اللي هم ال4 دُولة بدبل فيس قوي جدًا، وراح لازقهم على الورقة البيضا من فوق. وطبعًا الدبل فيس ده بيتشال بطريقة صعبة جدًا، فهنا طبعًا بوّظ الورقة. يا باشا لو أنت مبتدئ في صيانة الشاشات أو عايز تتعلم المهنة دي، لازم تشتغل صح. لمّا تقول للزبون أنا هاجيب لك الحاجة الكويسة أو الأصلية تجيبها، لمّا يكون في مكثفات منفّخة تغيّرها، وتحاسب الزبون مش هيقول لك حاجة، لا يصح إلا الصحيح. لكن الباشمهندس دوّة الكل بيقول عليه غبي ليه؟ لإنه بوّظ الورقة البيضا. أول حاجة هو كسّل يدوّر على الطقم الأصلي اللي هو بتاع الشاشة، اللي هم ال8 شرايط اللي بالعرض. فهنا جاب 4 شرايط، الشريط 10 لِد بالطول، ويا ريت كان كمان يعني خلّى الشرايط دي من تحت الورقة البيضا، لأ، ده راح مخلّي الشرايط فوق الورقة البيضا بالدبل فيس، وراح سادد مكان الليدات أو مكان الشرايط اللي هي الأصلية بتاعتها بلزق أصفر، اللي هو قدّام حضراتكم ده. المفروض هنا الشريط يبقى بالعرض مش بالطول، 8 شرايط بالعرض، تمام. وراح عامل تعديل بقى في السلوك وبتاع وحاجات كده أنا ما باحبهاش بصراحة. باكره حاجة اسمها تعديل والّا كباري والّا حاجات زي كده. ليه؟ لإن الشاشة دي لمّا تروح لحد تاني بعد منّي هيقول عليّا غبي، هيقول عليّا إن أنا صنايعي غبي وبوّظت الشاشة. ده الحوض أهو، الشاشات ديّة بيبقى عامل لها مكان للمسطرة بالعرض، بنفس الطريقة اللي قدّام حضراتكم دي. المسطرة بتركب بالعرض، وفي الفتحات الصغيرة اللي قدّامكم ديّة بتثبت فيها اللي هو شريط الليد، وكل حاجة بترجع لطبيعتها. ما تخلّيش حد يقول عليك غبي، ولا حد يقول عليك ما بتفهمش، ولا حد يقول عليك نصّاب. لو هتغيّر ليدات بتاع شاشة، دَوّر على الليدات وهاتها وركّبها على طبيعتها. كان معكم أخوكم هاني الشريف.